سلوم المغامر. طبعا الشباب العراقيين بمحرم يصيرون مؤمنين وكلش والدين مالتهم صاعد فول، مثل ما شفتوا بهاي المقاطع اللي راح. الله يطيع حظك يا والله، بس هاي قلنا اياها. مرحبا حبايبي، شلونكم شخباركم حبايبي؟ اليوم اني صارت لي مشكله كلش كبيره. طبعا كانت عندي صديقه، مو بس صديقه يعني كانت اخت وازمن اخت. مره من الايام قاعدين اني وياها بس يعني بنات وبيناتنا عادي. نعم إنها تلاوات. قامت صورتني وبقيت فون وشايله الهواوي وشايله الجالكسي وعندها انترنت على قصتها، يا قصة الخرا وللشنع انتوا تفعلين حش الزينات والشريفات، الشباب كل ذيابه والذيب غدار. سمعتي ولا؟ كل ذيابه يطبوا لك بكلمة الخوة ويطبوا لك بالصداقة ويطبوا لك النوم فاعل الشيطان، ولك لا تشيلين والله وبالله ام الايفون او الهواوي او الجالكسي بالنعال وعلى راسها وعلى راسها عليك وعلى عليك الما ربوت. قلت هاني ما قبلت التصور وقلت لها امسحي، قالت والله مسحته. وبعدين قالت شنو انا صديقتك متامنين بيا من هذا الحكي. غطي لي واغطي لك، ادعمني وادعمك، اسكت عني واسكت عنك. انت لا تثقين باقرب شخص. وعلى راسك ولا انت دماغك خرا ولا انت خرا ولا شلون صديق من يعمل لك. طبعا نزل فيديو على فاطمة الخالدي، انا لا اريد ادافع عنها ولا شيء، بس رب العالمين يحب الساترين وانت مو رب العالمين حتى تحكم. هلا اجا الموطي هلا بالموطي، اجا تاخر كلش. فضيحة فاطمة الخالدي، وذلك يعني أنها لاصت ورب الكعبة، وما كنت أظن أنها ستلاص هكذا. طفل عمره 10 حاطه بحضنه ويقرص فيه. الكل شاف هذا المقطع، بس انتم ما عرفتوا شنو سووا لهذا الشيخ بعد ما صوروا هذا المقطع. هذا الشيخ طبعا حرقوا بيته وحرقوا كله بالكامل وعائلته بالبيت محترقين، وصعد على المنبر وقال لهم انا اهلي احترقوا بالبيت وانا جيت هنا اقرا لكم. وهذا الشيخ الجوه الكلاوتشي جاي يقول لهم هذا الشيخ كلاوتشي وما ادري شنو. يعني هذا الشيخ كل شي ما يعرف زعطوط وكل شي ما يعرف. انتم العراقيين ما تصير لكم شارة، يعني كل ما صارت مصيبة وكمشتوا موبايلاتكم ووجوهكم بالطول وصورتوا فضايح الشيوخ وما ادري شنو، يعني ما يصير هيجي. انتم عراق كلش محجبة نص استاء، وشوف الشعر ما تشوفون انتم، شوف الجسم مالته شنو. انتم عراقيين انتم جيس حيب ما تشوفوها انتم اصلا ترى كذب شباب الشاقة وياكم، مو كل العراقيين، فقط اللي نشر المقطع مال فاطمة الخالدي انا حكيت عليه مو عليكم كلكم، فقط اللي نشر المقطع الفضيحة. طبعا شباب لهنا تنتهي حلقتنا، اتمنى تعجبكم هاي الحلقة، ولو عجبتكم اكتبوا لنا بالتعليق حتى ننشر لكم هيجي مقاطع.